السلام عليكم ومرحبا بكم اعزائي الكرام في واحد لا سيونس نيميرو 1 كونسيرنون لا كوريكسيون ديال كونترول نيميرو 1 بروميير سيمستر. اذا هذه الحصه رقم واحد. دونك عندي اكزرسيس نيميرو 1. دونك الغرض من هاد لا سيونس هذه دونك ديجا راه حطيت لكم يعني لي كيستيون ديال هذاك الموديل ديال كونترول نيميرو 1. عطيتكم تقريبا فوالا كاينه 5 اكزرسيس. كاين اكزرسيس نيميرو 1 اللي هو هذا. دونك كما قلت لكم الغرض من هاد لا سيونس هادو هو باش تبريباريو مزيان الكونترول نيميرو 1. دونك داكشي اللي درنا في الحصص كاملين انا حاولت باش نعطي شي جديد، يعني شي اسئله مازالوا وحدين اخرين ممكن يتحطوا في يعني في الكونترول باش تكونوا يعني مستعدين مزيان للفرض، وبالتالي باش تجيبوا نقاط مزيان دون بار دوتر بار باش تطلعوا مبازين ان شاء الله مزيان بروميير اني باك ou deuxième année bac. Donc la première question concernant l'exercice numéro 1, c'est de déterminer les entiers naturels plus petits que 106 divisibles par 5 et 7. يعني غنقلبوا على les diviseurs ديال 5 و 6 en même ou 7 en même temps ولكن يكونوا صغار من 106. اشنو غندير؟ اول حاجه خاصني نقلب على لي مولتيبل ديال 5. لي مولتيبل ديال 5 اللي هما inférieur à 106. كاينه 0 كاينه 1 فوالا كاينه 5 10 15 كاينه 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 90 pardon 70 60 75 80 85 90 95 100 et 105. Donc هادو هما لي مولتيبل ديال 5. غنقلب على لي مولتيبل ديال 7. لي مولتيبل ديال 7 هي 0 7 14 21 28 35 42 49 56 دونك عندنا 7 fois 9 63 7 fois 10 70 7 fois 11 77 84 91 98 وعندنا 105. فوالا دونك هادو هما لي مولتيبل هادو لي مولتيبل ديال 7. دونك عندي لي مولتيبل ديال 5 هما هادو، لي مولتيبل ديال 7 هما هادو. حنا بغينا اللي اصغر من 106. فعلا هادي كنحبسوا في لو نومبر 105 هنايا 105. فوالا دابا بغينا لي ديفيزور هاد لي نومبر اللي هما ديفيزيبل بار 5 اي 7 اللي ممكن نقسم على 5 و 7 او ميم طون. غنقلبوا عليهم لي كومان. كاينه 0 هنايا 0 الاول، كاينه 35 وكاينه 70 هاهي وكاينه 105. دونك واش كاينه شي حاجه اخرى؟ نو ما كايناش. دونك 0 35 70 وعندي 105. دونك هادو هما les entiers naturels les plus petits que 106 divisible par 7 et 5 et 7 plutôt. Donc l'ensemble des entiers naturels plus petits que 106 divisible par 5 et 7. Donc on a واحد الاس 100 وغندير هنا لونسومبل. اشنو هي؟ 0 35 70 105. Donc 0 divisé par 5, oui. Ou 0 divisé par 7 égale à 0. 35 divisé par 5, oui. Ou 35 divisé par 7, oui. 70 divisé par 5, كاينة.
و 70 divisé par 7 ممكن. 105 divisé par 5 oui. 105 divisé par 7 oui. Donc هادو هما les nombres les plus petits que 106 et qui sont divisibles par 5 et 7 en même temps. Donc هذا فيما يخص la première question. D'abord ندوزو la deuxième question. Donc pour la deuxième question, déterminer les diviseurs positifs et premiers du nombre 30. اشنو هما les diviseurs ديال 30؟ Les diviseurs ديال 30 diviseurs de 30 هي كاينه 0 كاينه 1 كاينه 2 3 4 là 5 6 oui donc 5 fois 6 3 fois 10 2 fois 15 ou 1 fois 30 لا pardon 0 ماشي diviseur donc هما هادو donc 30 divisé par 0 impossible pardon سمحوا لي. donc les diviseurs ديال 30 هما هادو. alors بغيت انا les diviseurs positifs donc كنتكلموا كنتكلموا في l'arithmétique dans 1 كنتكلموا على les nombres positifs هذه ما نهضروش عليها. et premier اللي كيهمني هو دابا premier هذا premier oui هذا premier oui هذا premier oui premier هذا ماشي premier حيت علاش لان هنايا 6 ممكن ديفيزيوه بار 2 هذا ماشي premier هذا ماشي بروميي هذا ماشي بروميي هذا ماشي بروميي وديجا تكلمنا على لي نومبر بروميي اشنو هما لي نومبر بروميي هذوك لي نومبر اللي كنقسموا على لو نومبر نفسه و 1 دونك هما هادو دونك لي ديفيزور 100 هنايا 1 2 3 5 هما هادو 1 2 3 5 هما هادو لي ديفيزور اللي هما بوزيتيف اي بروميي دو نومبر 30. Passons à la question numéro 3. La question numéro 3. Montrez que 5 fois 7 fois 31 plus 21 n'est pas premier. اشنو هما لي نومبر بروميي؟ لي نومبر بروميي هذوك لي نومبر اللي ما يقدرش نضربهم اللي ما يمكنش نقليهم واحد لو نومبر فوا ان اوتر نومبر. مثلا 17 est un nombre premier. علاش؟ لان ما كاينش شي نومبر فوا ان نومبر اللي كيعطيك 17 من طبيعه الحال 1 و 17 ما كنتكلموش عليه من غير 1 و 17 دونك ما كاينش. ولكن 20 واش نومبر بروميي دونك هذا قلنا نومبر بروميي علاش لان ما كاينش شي عدد في شي عدد اخر كيعطيك 17 ولكن واش هذا بروميي هذا ني با ان نومبر بروميي علاش لان كاينه 2 فوا 10 باغ اكزومبل دونك كاين عدد في عدد كيعطينا 20 من غير هاد 20 و 1 كاينه مثلا 4 فوا 5 دونك هذا ني با بروميي هذا بروميي. بغينا نبينوا ان هذا ني با بروميي سيتادير بويس قلنا ني با بروميي كاين واحد لو نومبر فوا ان اوتر نومبر يعني غنلقى مثلا ان فوا ام الا لقيت ان فوا ام دونك هذا ني با بروميي ولكن ما يكونش ان وهذاك لو نومبر نيت غير ما يكونش ان ما يكونش. اذا شنو هي الطريقه باش غنجاوب؟ غناخذ هذاك لو نومبر اللي عطاوني وغنحاول نجبد ان نومبر فوا ان اوتر نومبر دونك عندي 5 فوا 7 فوا 31 بلس 21 اش غندير؟ ممكن نفكك هاد 21 ممكن نكتبها على سو فورم ديال 7 فوا 3 باش يبان لي هنا واحد الفاكتور كومان دونك هي 5 فوا 7 فوا 31 بلس 21 قلنا هي 7 فوا 3 صحيح فوا 3 هنا كاين واحد الفاكتور كومان 7 دونك 7 فاكتور ديال اش ديال 5 فوا 31 بلس هنا غتبقى لي 3 دونك لقيت ان نومبر فوا ان اوتر نومبر هذا سي ان نومبر هذا ملي غنحسب غيعطيني ان نومبر ما كيهمنيش الحساب ديالو شحال المهم عندي 7 فوا ان اوتر نومبر دونك هذا ني با بروميي دونك 5 فوا 7 فوا 31 بلس 21 ني با بروميي علاش؟ لانني استطعت باش نلقى ان نومبر فوا ان اوتر نومبر اللي كيعطيني هذا كامل هو هذا 7 فوا هذا لو نومبر كيعطيني هذا كامل دونك ني با بروميي. دابا غندوزو لا كيستيون نيميرو 4. Alors, بالنسبة لا quatrième question, montrer que 2 à la puissance n plus 3 moins 2 à la puissance n est divisible par 7 tel que n appartient à n. يعني شنو خاصني نلقى؟ خاصني نلقى 7 فوا ان اوتر نومبر نسميه هنايا كا ولا اللي كان الا لقيت هاد ليكريتور هادي بمعنى هذا اي ديفيزيبل دونك اي ديفيزيبل بار 7
خاصني نلقى 7 فوا ان نومبر. الا لقيت 7 فوا ان نومبر يعني هذا لو نومبر هذا اي ديفيزيبل بار 7. اشنو غندير؟ غنبدا بهذا لو نومبر اللي هو 2 على بويسونس n بلس 3 موان 2 على بويسونس n ايغال. هذه غنحاول باش ندير لها التفكيك، هي 2 على بويسونس n فوا 2 على بويسونس 3. هنا عندي نفس القوة نفس الأساس، ها هو الأساس، وكنجمع هاد لي بويسونس n بلس 3 ها هي موان 2 على بويسونس n. اللي ما فهمش هادي غنشرح ليه، غنقول لي a على بويسونس m فوا a على بويسونس n هي a على بويسونس n m بلس n. هادو من هنا كنفرقوهم ومن هنا كنجمعوهم. هنا كاين واحد الفاكتور كومان، كاين واحد العامل مشترك اللي هو 2 على بويسونس n 2 على بويسونس n. غنفاكتوريزيو به 2 على بويسونس n فاكتور دو كوا. اش غيبقى ليا في هذا الطرف الاول؟ غتبقى ليا هذه 2 على بويسونس 3 موان اش غيبقى ليا في هذا الكوتي؟ انا عندي 2 على بويسونس n عملت بها، اش غيبقى عندي؟ غتبقى لي عندي 1 ايغالا 2 على بويسونس n فوا شحال 2 على بويسونس 3 هي 2 فوا 2 فوا 2 هي شحال؟ هي 8. 8 موان 1 هي 7. فوالا هي 7. اذا بغيت نقلب الترتيب 7 فوا 2 على بويسونس n. فوالا واش لقيت هاد ليكريتور 7 فوا ان نومبر كا؟ ها هي 7 فوا ان نومبر كا. دونك غنقول هذا اي ديفيزيبل بار 7 لان لقيت 7 فوا ان نومبر. دونك لا ريبونس دونك 2 à la puissance n plus 3 moins 2 à la puissance n est divisible par 7. Et voilà la réponse. هذا فيما يخص la quatrième question. دابا غندوزو la cinquième question. Alors pour la cinquième question, déterminer tous les nombres entiers naturels x et y sachant que x-5 facteur ديال y plus 1 égale 37. هاد المثال هذا درناه شحال من مره. دونك اول حاجه شنو غندير؟ غنقلب على لي ديفيزور ديال 35 37 بلوتو. ديفيزور ديال 37 ايغالا كاينه 1 2 لا 3 لا 4 5 6 7 نو. هذا ان نومبر برومي دونك 1 و 37. دونك ما كاينش شي عدد في شي عدد اخر كيعطينا 37 من غير هاد الجوج. الوغ شنو غندير؟ اذا عندي الاحتمال الاول اما هذا كيساوي 1 وهذا كيساوي 37 باش ندير 1 فوا 37 ايكال 37، ولا العكس هذا غيكون 37 وهذا 1 باش تعطينا 37 فوا 1 هي 37. هذا الشيء اللي كاين. دونك الامكانيه اللي كاينه اما اكس موان 5 غتعطيني 1 وهاد ايكغيك بلس 1 كتساوي لنا 37، او بيان دوزيام كا اكس موان 5 كتساوي 37 و y بلس 1 كتساوي لنا 1. دابا خاصني نقلب على x et y. هنا x égale 1 بلس 5 وهنا y égale 37 moins 1. دونك جبنا موان 5 لهنا غتولي بلس باردون جبنا موان 5 لهاد الجهه غتولي بلس 5 وهاد بلس 1 جبنا لهنا غتولي موان 1. و نشوفو هنا تاني x égale 37 موان 5 غنجيبو لهنا غتولي بلس 5 و y égale 1 moins 1. Alors هنا x égale 1 plus 5 هي 6 y égale 36 ou bien هنا x égale هذه بلس هذه هي غتعطينا 42 y égale 0. دونك اشنو هما لي نومبر اونتي ناتوريل x y ساشون كو هي هذه. دونك اما سوا x égale 6 ممكن نديرو كوبل. هنا ممكن نديرو كوبل اللي هو x هو 6 y 36 وهنا الكوبل هو 42 و 0 بويسك هادو كلهم لي نومبر اونتي ناتوريل. كل لقيت هنا شي واحد نيجاتيف ما غاديش ناخذ هذاك لو كوبل كامل. الا لقيت مثلا هذا فيه موان هذا ما غاديش ناخذوه كامل. مثلا لقيت هذا فيه موان وهنا ولا هنا ما غاديش ناخذوه كامل. دونك خاصك ولا كسر ما يكونش كسر ما يكونش فيه عدد سالب ما يكونش عدد عشري الى اخره. دونك خاص يكون اونتي ناتوريل كما قلنا هنايا. دونك هذا فيما يخص ليكزيرسيس نيميرو 1. دابا غندوزو ليكزيرسيس نيميرو 2. Alors, بالنسبة للإكزيرسيس نيميرو 2, la première question décomposée A égale 792 et B égale 924 en produit de facteurs premiers. غندير ديكومبوزيسيون هادشي درناه مرارا وتكرارا. دونك غناخدو A اللي هو 792 divisé par 2
هي هادي divisé par 2 divisé par 2 pardon هنا 9 divisé par 3 هي 33 divisé par 3 هي 11 divisé par 11 هي 1 donc a égale à هنا عندي 2 à la puissance 3 2 à la puissance 3 fois 3 au carré fois 11 donc ها هي a. إذا كنقسمو توجور على لي نومبر بروميي. وبالنسبة ل B اللي هو 924 divisé par 2 هي 4 12 6 2 divisé par 2 هي 2 3 1 divisé par 3 هي 7 7 هي divisé par 7 هي 11 divisé par 11 هي 1. donc B égale à 2 au carré fois 3 fois 7 fois 11. donc هنا عندي A égale à 2 à la puissance 3 fois 3 à la puissance 2 fois 11. إذا هذا بالنسبة للديكومبوزيسيون. دابا ندوزو لا دوزيام كيستيون. Deuxième question, déterminer PGCDAB et PPCMAB. C'est très simple. غنديرو PGCDAB. القاعدة شنو كنديرو؟ بالنسبة ل PGCD كناخدو لي فاكتور كومان فقط. يعني العوامل المشتركة كاينة 2 كاينة 3 وشنو اخر؟ كاينة 11. بالنسبة ل 2 كناخدو البويسونس اللي صغيرة. La plus petite puissance كاينه 2 à la puissance 3 2 à la puissance 2 la plus petite هي 2 à la puissance 2. بالنسبه ل 3 عندي 3 à la puissance 2 عندي 3 غناخدو 3 و 11 عندي 11 à la puissance 1 ولا 11 à la puissance 1 هي هذيك. دونك الا درنا عمليه ديال الحساب غنلقاو هي دونك 2 à la puissance. الوغ غنديرو هنايا عندي هنايا 4 4 fois 3 هي 12 12 fois 11 هي 132. دونك هذا هو بي جي سي دي. دابا غنحسبو بي بي سي ام. بي بي سي ام ديال ا بي اللي هما هاد لي نومبر هادو كناخدو لي فاكتور كومان اي نون كومان بجوج. كاينه 2 3 2 3 كاينه 7 وكاينه 11 7 و 11 ولكن هاد المره لا بلو غروند بويسونس عندي 2 على بويسونس 3 2 على بويسونس 2 غناخدو الكبيره هي 2 على بويسونس 3. عندي 3 على بويسونس 2 3 الكبيره هي 2 على بويسونس 2. هاد العدد ملي غنحسبوه ديجا حسبتو. دونك قلنا 2 على بويسونس 3 فوا 3 على بويسونس 2 فوا 7 فوا 11 هي 5544. دونك هذا هو لو بي بي سي ام سيتادير المضاعف المشترك الاصغر بين العددين لو بلو بتي كومان مولتيبل وهنا لو بلو غران كومان ديفيزور. غنمشيو لا دوزيام question ou bien la troisième question, simplifier A sur B. Donc, troisième question, simplifier, simplification, A sur B. Prenons dire simplification, dire le nombre, عندي A sur B égale ما غاديش ناخذ A هذا على هذا non كناخذوا اللي درنا لهم décomposition. A هي 2 à la puissance 3 fois 3 à la puissance 2 fois 11 sur B هي 2 à la puissance 2 fois 3 fois 7 fois 11 égal. هنا عندي 11 هنا عندي 11 simplification. هنا عندي 2 à la puissance 3 عندي 2 à la puissance 2 غنحيدو جوج من هنا جوج من هنا غتبقى واحد الفوق. هنا عندي 3 au carré هنا عندي 3 غنحيد وحده من هنا وحده من هنا هي غتبقى لنا وحده الفوق ف 3 وغتبقى لنا لتحت 7 هي 6 sur 7. دونك هذا هو simplification ديال A sur B. دابا غنمشيو ليكزيرسيس نيميرو 3. الوغ بالنسبه للاكزيرسيس نيميرو 3 سوا ou bien قبل ما نعطي لي دوني دونك هنايا عندي A B deux entiers naturels tels que عندي A égale à 2 n à la puissance 2 plus 4n plus 7 عندي B égale à n au carré plus 5n plus 6. La première question montre que A est un nombre impair. اشنو قلنا على لو نومبر امبير؟ يعني خاصني نلقى A égale à سو فورم غيتكتب سو فورم ديال 2k plus 1 2k plus 1 خاصني نلقى هاد لا فورمول باش نقول بلي راه A est un nombre impair. هادشي درناه ديجا. دونك غناخدو لو نومبر A égale à 2n au carré plus 4n plus 7 égale à هنا عندي 2
multiple ديال 2 4 multiple ديال 2 ولكن 7 ماشي multiple ديال 2 هذا غندير له التفكيك هي 2 n au carré plus 4n plus 7 هي 6 plus 1 هنايا غنفاكتوريزيو par 2 donc a égale 2 facteurs ديال اش ديال n au carré حيت عندي 2 fois n au carré هي 2n au carré plus 2n plus 3 عاد plus 1 a égale 2 هذا كامل غنسميه واحد k plus 1 دونك واش لقيت هاد لا فورم وي دونك a est un nombre impair tel que grand K شنو هي K هي هادي هي n au carré plus 2n plus 3 هذا فيما يخص la première question. La deuxième question, on dit déduire que B est pair. Ou bien, pardon, deuxièmement, petit a, la question, vérifier que n au carré plus 5n plus 6 égale à n plus 2 facteur ديال n plus 3. إذا ملي كتشوفوا هنا vérifier وكاين لي بارونتيز من الأحسن ديروا ديفلوبمون أحسن طريقة وأسهلها. غنبدا بهذا الطرف باش نلقى الطرف. دونك غنديروا n plus 2 facteur de n plus 3 égal. اشنو غندير قلنا غنديروا ديفلوبمون n fois n هي n au carré n fois plus 3 هي plus 3n هنا 2 fois n هي 2n وعندي 2 fois 3 هي 6 دونك إلا درنا لا سوم n au carré هادو غنجمعوهم هي plus 5n plus 6 هي هادي دونك n au carré plus 5n plus 6 égale داكشي اللي قالوا لي راح نردو ليهم n plus 2 facteur de n plus 3 et voilà la réponse concernant la deuxième question petit a. Petit b on déduire ملي كتسمعوا déduire في اي حاجه يعني مما سبق دابري داكشي اللي عندنا قبل déduire que b est pair déduire que b est pair يعني ما غاديش نستعمل انا هاد بي هادي نو بويسك قالوا لي ديدوير وعطاوني ديجا هاد المعطيات هادي يعني الا باش نستعملها ما غاديش نستعمل انا هادي اللي عندي في المعطيات نو غنستعمل هادي اللي عطاوني n plus 2 فاكتور دو n plus 3 اشنو كتلاحظوا هنايا عندي plus 2 plus 3 واخا الا كان هاد n مثلا عطيت لهاد n 1 يعني هاد n قلنا 1 plus 2 هي 3 فوا 1 plus 3 هي 4 وي ولك عطيت الان مثلا هنايا 10 غتولي 10 بلس 2 هي 12 فوا هنا 10 بلس 3 هي 13 اشنو كتلاحظوا هنايا دو نومبر كونزيكوتيف وشنو قلنا على برودوي ديال نومبر كونزيكوتيف اي توجور ان نومبر بير الور on a b égale هادي راه بي B هي هادي وهادي هي هادي on a B égale à n plus 2 facteur de n plus 3 et puisque n plus 2 facteur de n plus 3 est un produit de deux nombres consécutif alors اشنو قلنا على برودوي ديال دو نومبر كونسيكوتيف توجور اي بير alors b اي بير عندي قاعده هذا هو الجواب كاين اللي غيدير مثلا هذه الطريقه قبل المصحح ما يقبلش لهذه الطريقه هذه يستعمل هذه ويلقى بان هذا لو نومبر b اي بير ولكن ربما غتجيه صعيبه دونك السهله هي هذه Donc, هذا فيما يخص la question B. Passons à la question 3. Troisièmement, montrer que le nombre de B moins A moins N
et multiple de 5. Multiple de 5. كما قلت لكم قبيله وقيلا في l'exercice numéro 1 يعني خاصنا نلقاو هذا égal 5 fois un nombre كما كان fois un nombre غنلقاو سو فورم ديال 5 fois un nombre باش نقولوا هذا est un multiple de 5. اشنو غندير؟ غنبدا بهذا وغنحسب 2b moins a moins n égale 2 facteur b عندي b ها هي n au carré plus 5n plus 6 moins a moins نفتح la parenthèse a اشنو هي a 2n au carré plus 4n plus 7 عاد moins n. دونك غنحسب هادشي كامل نشوف شحال غنلقى. دونك ايكال 2 fois n au carré هي 2n au carré 2 fois 5n هي plus 10n 2 fois 6 هي plus 12 هنا موان غنحيد لي بارونتيز كلشي غيتبدل لي سيني moins 2n au carré moins 4n moins 7 moins n. إذا حيدنا لي بارونتيز وبدلنا لي سيني كاملين. اشنو غيعطيني؟ égal 2n au carré moins 2n au carré deux nombres opposés يتحيدوا. عندي 10n moins 4n هي 6n 6n moins n هي 5n. دونك هادي درناها مع هادي مع هادي اشنو غيبقى ليا plus 12 moins 7 هي plus 5. واش هذا ملتيبل ديال 5؟ غنشوف واش ممكن نعملو ب 5. هي 5 فاكتور ديال n plus 1. دونك كما قلت لكم قبيله خاصنا نلقاو 5 فوا ان نومبر. دونك بويسك لقيت 5 فوا ان نومبر دونك اشنو غنقول؟ دونك وغنكتب هادشي هذا. دونك 2b moins a moins n est multiple de 5. علاش؟ لان لقيت 5 فوا ان نومبر 5 فاكتور دو ان نومبر. اي فوالا لا ريبونس ديال troisièmement et par suite la réponse de l'exercice numéro 3. D'abord, on a l'exercice numéro 4. Alors, بالنسبة l'exercice numéro 4, ABCD est un parallélogramme, soit E et F deux points tels que CE égale à moins 2 sur 3 CD et DF égale à 5 sur 2 DA. La première question, construire la figure. Donc, غنرسم أول حاجة غنرسم parallélogramme. دونك غنرسم تقريبا بارالوغرام بحال هكا. دونك فوالا بارالوغرام راه وريتكم ديجا الطريقه باش كنرسمو بارالوغرام اون اوتيليزون بيكار. دونك ا بي سي دي. مزيان عندي واحد دو بوين او اي اف تيل كو عندي سي او ايكال موان 2 سور 3 سي دي. اول حاجه نتاكد واش عندي هنا نفس الاصل بالنسبه لو بوين اللي كيتعاود. وي عندي سي عندي سي. مزيان. من بعد غناخذ سي دي غنقسمو على 3. ها هي سي دي غنقسمها على 3 ديال القطع متساويه. دونك 2.5 هي هذيك. احنا قسمناها سي دي. هذه هي سي دي ديفيزي باغ 3. مزيان. غتكون في القطعه الثانيه ولكن ماشي في لو سونس ديال سي دي. سي دي غادا لهاد الجهه الاخرى غتكون من سي لهاد الجهه. علاش؟ لان عندنا واحد الموان. هادشي شرحتو لكم في لا دوزيام سيونس ديال كالكول فيكتوريال. دونك غناخدو جوج ديال القطع في لو سونس كونترير ديال سي دي. سي دي غادا لهاد الجهه غنمشي لهاد الجهه. دونك غناخدو جوج ديال القطع. دونك عندي هنايا 1 2 وي. دونك هي هاد. دونك جوج ديال القطع. ها القطعه الاولى ها الثانيه من جهه السي. كنحسب من جهه السي ديما كنحسب من الاصل اللي هو السي. 1 2 هنا غيكون لو بوين او. فوالا بور لو بوين او. غندوز باش نمثل لو بوين اف. نتاكد واش عندي نفس الاصل. وي عندي دي. غناخذ دي ا غنقسموه على شحال؟ على جوج ديال القطع. جوج ديال القطع تقريبا 2.6. هيا احنا قسمنا دي ا على جوج. دي ا على جوج بويسك هنا عندي
هاد لو نومبر اللي هو بوزيتيف، دونك غنمشي في لو سونس ديال دي ا، غنطلع الفوق غنحسب 5 ديال القطع. منين غنبدا الحساب؟ من دي ماشي من ا، من هنايا الاصل هي لو بوين دي. دونك غنحسب من دي 5 ديال القطع. دونك غندير بحال هالشكل وغنستعمل بيكار. دونك باش نضبط الشكل ديالي، دونك قلنا 5 القطع، دونك قد هادو. دونك ديجا عندي جوج، ها واحد تقريبا، ها هي. دونك عندي واحد، جوج، 3، 4 و5. دونك هنا فين غتكون، وهنا فين غيكون لو بوين اللي كنتكلموا عليه اللي هو لو بوين اف. هنا فين كاين اف. دونك هذا فيما يخص لا بروميير كيستيون على كونستركسيون ديال لا فيغور. دوزيامون عندي دوزيامون montrer que BE égale à 2 sur 3 DC et BF égale à 3 sur 2 DA moins AB. دونك هذه خاصني نبينها دون بار، دوطخ بار خاصني نبين هذه. باردون، كاين واحد الخطأ هنايا، هذه ما كاملاش، انا مازال ما كملتش. دونك بلس بي سي هنايا، بلس بي سي، ولا دوزيام هي بي اف. هذه بي او، بي او هذه ايكالا 2 sur 3 دي سي بلس بي سي، والثانيه هي بي اف. بي اف ايكالا 3 sur 2 دي ا، 3 sur 2 دي ا moins ا دي moins ا بي. فوالا، اذا هاد الجوج خاصني نبينهم. دونك نعاود، عندي بي او ايكالا 2 sur 3 دي سي بلس بي سي، وعندي بي اف ايكالا 3 sur 2 دي ا موان ا بي. دونك ما كاينش طريقه واحده، كاين بزاف ديال الطرق، وانما وريتكم واحد الطريقه فيها واحد لا تكنيك. بالنسبه الاولى مثلا غنديرو اون الاولى بي او ايكالا، اش كندير؟ كنحط بي واحد لو بوين اللي غنقلب عليه بلس هذاك لو بوين غنديرو او. دونك بي هي الاولى، او هي الثانيه. خاصني هنا واحد لو بوين اللي كيتعاود لي اون اوتيليزون لا غولاسيون دو شارل، يعني غندخل واحد لو بوين بين بي و او. غنمشي لي دوني المعطيات. المعطيات شنو عندي فيهم؟ عندي هنايا، واش عندي هنا شي بي؟ بي ما كايناش في المعطيات بي. غنمشي ل واش عندي او هنايا؟ وي، ها هي او. عندي او حداها سي، اذا انا غندير احتمال بان راه سي هي اللي غتحط هنا. دونك غنديرو بي سي بلس سي او، انا غنشك في سي. وهنايا غتخرج لي سي او، والسي او عندها علاقه باش سي دي، وانا لو بوين داريفي هو هذا فعلا. ها هي سي دي، وها هي هذه ممكن نقلبها يعني دي سي. دونك الاختيار هو هذاك ايكالا. ولكن هاد بي سي ما محتاجش انا بي سي. وي، حتى هي كاينه بي سي، ها هي لو بوين داريفي. دونك مزيان. دونك غندير هي بي سي بلس، قلنا سي او هي شحال؟ هي موان 2 sur 3 سي دي. غندير هنايا موان 2 sur 3 سي دي. دونك بي او ايكال هي بي سي موان، غنقلب لو سيني، ولا قلبت لو سين غنقلب الترتيب ديال النقاط، غتولي بلس 2 sur 3 دي سي. دونك واش هذا هو الجواب؟ وي، عندي 2 sur 3 دي سي، ها هي 2 sur 3 دي سي، وعندي بي سي هي بي سي. انا غنعطيهم الترتيب اللي باغيين هما. دونك بي او ايكالا 2 sur 3 دي سي بلس بي سي. Et voilà la réponse ديال الاولى.
احنا بينا دابا الاولى. غنمشي للثانيه اللي هي بي اف، نفس الطريقه اللي غندير. اي اون بي اف ايكالا، غندير بي، نخلي بلاصه لو بوين اللي غندخل بين هذوك لي دو بوين، وغندير هنايا اف. اشنو هو لو بوين اللي غندخل بين بي و اف اون اوتيليزون لا غولاسيون دو شال؟ غنمشي للمعطيات نقلب على بي، ما كايناش فهاد لي دوني، ما كايناش اف، كاينه اف هيا. اشنو حداها؟ دي. اذا غندير هنايا بي دي بلس دي اف. واخا بي دي واش عندي هنا في لو بوين داريفي؟ ما عنديش. وهنا دي اف، ها هي دي اف اشنو فيها؟ فيها دي ا، دي ا، وها هي دي ا في لو بوين داريفي، نقطة الوصول اللي باغي نوصلها فيها دي ا. دونك الاختيار هو هذاك. الور غنديرو بي اف ايكالا بي دي، قلنا بي دي، بي دي غتبقى، ولكن هذه ما عنديش في لو بوين داريفي، ما عنديش هنا بي دي، وبي دي هنا في باراليلوغرام هي هذه، يعني ما كتساويش لنا شي، يعني ما كتساويش شي فيكتور اللي هو باين. دونك حتى هذه براسها غندخل بها، غندير لا غولاسيون دو شارل فيها، غندخل واحد لو بوين بين بي و دي. اشنو هو لو بوين في نظركم؟ لو بوين نورمالمون هو ا. غنقول لكم علاش. باش تولي عندي بي ا ولو بوين داريفي فين باغي نوصل كاينه بي ا هنايا، وعندي هنا ا دي، وها هي ا دي. اذا لو بوين اللي غندخل بين بي و دي هو ا، غتولي هي بي ا بلس ا دي بلس دي اف. قلناها شحال كتساوي دي اف؟ هي 5 سور 2 دي ا. دونك هذه عوضناها، هذه درنا فيها غولاسيون دو شال، دخلنا بين دو بوين لو بوين ا. انا واش باغي بي ا؟ لا ما بغيتش انا بي ا، باغي ا بي، يعني غنقلب الترتيب ديال النقاط ونقلب لو سيني ديال هنايا، يعني غتولي موان ا بي. واخا بالنسبه ل ا دي، واش باغي هنا ا دي ولا دي ا؟ باغي دي ا، يعني غنقلب الترتيب ديال النقاط ونقلب هاد لو سين، يعني موان دي ا، وهذه نخليو فيها دي ا 5 سور 2 دي ا ايكالا، هنا غتبقى موان ا بي، ما غنغيرها ما والو، ها هي عندي موجوده. هنا ممكن نجمع هاد الجوج، هي موان هذه، هي غنوحد المقام، هي 2 سور 2 دي ا بلس 5 سور 2 دي ا. اذا توجور موان ا بي غتبقى عندي هنايا موان 2 بلس 5 هي بلس 3، والمقام هو 2 دي ا. هنا شنو قالوا لي؟ 3 سور 2 دي ا، ها هي 3 سور 2 دي ا، موان ا بي ها هي موان ا بي، وغنكتب ليهم الجواب اللي باغيين. دونك بي اف ايكالا 3 سور 2 دي ا موان ا بي. اي فوالا لا ريبونس ديال الثانيه. دونك هذا فيما يخص لا دوزيام كيستيون. دابا غندوزو لا تروازيام كيستيون. الوغ بالنسبه لا تروازيام كيستيون، calculer les vecteurs BE et BF en fonction de AB et BC. بمعنى خاصني نلقى BE égale un nombre فيه AB plus ولا moins un nombre BC. La même chose بالنسبة ل BF، نلقى un nombre AB plus ولا moins un nombre BC. دونك هادو اللي خاصني نقلب عليهم نلقاهم، هاد لي زيكريتور. اشنو غندير؟ اون بي او، غنبدا بالاولى بي او. بي او هادي كاين عندي شي بي او هنايا؟ وي كاينه هنا، ها هي، ولكن مكتوبه اون فونكسيون دو دي سي اي بي سي. ها هي بي سي كاينه، ولكن انا باغي اون فونكسيون دو ا بي. هنايا هنا ما عنديش ا بي، عندي دي سي، ولكن كنلاحظ دي سي راه هي ا بي. علاش؟ لان هذا باراليلوغرام. دونك غندير اون بي او ايكال 2 sur 3 دي سي plus BC. Donc plus BC. إذا BE égale 2 sur 3 DC. قلنا DC هي AB. AB plus BC. Et voilà la réponse. هاهي AB BC AB BC. غنمشيو للثانية. عندي BF
عرفتوا علاش شونجيت هاد دي سي ب ا بي؟ دي سي ب ا بي حيت هذا باراليلوغرام. دونك هاد لي دو فيكتور سون ايغو، عندهم نفس لا ديريكسيون، نفس لو سونس ونفس لا نورم سيتادير نفس المسافه. دونك بي اف شنو عندي؟ بي اف كتساوي 3 sur 2 دي ا موان ا بي، 3 sur 2 دي ا موان ا بي. انا شنو باغي؟ بي اف اون فونكسيون دو ا بي، اذا سبق ا بي هي الاولى غنديرو موان ا بي هنا بلس 3 sur 2 دي ا. شنو كتساوي دي ا؟ هي سي بي، سي بي. دونك بي اف ايكالا موان ا بي. انا باغي بي سي، ولكن هنايا عندي سي بي، خاصني نقلب هادي، نقلب الترتيب ديال لي بوين. ملي كنقلب الترتيب ديال لي بوين نقلب لو سيني، يعني موان 3 sur 2 بي سي. اي فوالا لا ريبونس. دونك هنا كتبنا بي او اون فونكسيون دو ا بي اي بي سي، وهنا بي اف اون فونكسيون دو ا بي اي بي سي. دونك هاد لا كيسيون ديجا طرحت ليا في واحد الكومونتير ديال فيكتور اون فونكسيون ديال دو فيكتور. دابا غندوزو لا ديرنيير كيسيون اللي هي لا كيسيون نيميرو 4 اللي فيها مونطري كو 3 بي او 3 بي او plus 2 bf égale à vecteur nul. Puis déduire يعني مما سبق que les points B, E et F sont alignés. أول حاجة نجاوب على السؤال الأول، غناخدو 3 بي او بلس 2 بي اف ونحسب هاد العجب خاص يعطيني فيكتور نول. غنخلي 3 كيما هي فاكتور بي او نعوضها. شحال كتساوي بي او؟ بي او هي 2 sur 3 ا بي بلس بي سي، 2 sur 3 ا بي بلس بي سي اللي لقيت بلس 2 فاكتور ديالاش بي اف. شحال لقيت في بي اف؟ موان ا بي موان 3 sur 2 بي سي ايكال. غنديرو هنايا ديفلوبمون 3 فوا 2 sur 3 هي 6 sur 3 هي 2، او بيان مشات 3 مع 3 هي 2 ا بي اللي غتبقى. 3 فوا 2 بي سي هي بلس 3 بي سي بلس 2 فوا موان ا بي هي موان 2 ا بي بلس 2 فوا موان 3 sur 2 بي سي غتمشي هاد 2 مع 2 غتبقى ليا موان 3 بي سي. عندي 2 ا بي موان 2 ا بي اوبوزي، عندي بلس 3 بي سي موان 3 بي سي اوبوزي، دونك هي فيكتور نول. دونك هذه هي لا ريبونس. دونك غديرو 3 بي او بلس 2 بي اف ايكالا سبيتو فيكتور نول. Puis déduire que B, E et F sont alignés. باش نبين أن 3 points sont alignés يكفي نبين أن vecteur égale à un nombre k fois un autre vecteur. دابا خاصني نقلب على هاد لي فيكتور وخاص واحد النقطة كتعاود هنايا. اشنو بغيت نبين؟ B E F. كنلاحظ بأن هاد ليكريتور فيها B وفيها E وفيها F وواحد بوين كيتعاود، إذا غنبدا بهادي. اشنو قلنا على لالينيومون ديالاش؟ نمشي للشكل بعدا نشوف واش داكشي صحيح. بي او اف سونت الينيي، بي مع او مع اف واش هادو الينيي؟ وي فعلا هاد لي بوين سونت الينيي، اذا عندي الشكل صحيح 100%. دونك باش نبين ان هاد لي بوين سونت الينيي كيما قلت لكم غنبدا بهادي. اون 3 بي او plus de bf égale à l'ensemble vide. غناخدو واحد الفيكتور غنجيبو للطرف اللي على اليمين. اشنو غتولي؟ ممكن نكمل هنايا. دونك هادي غنديها مثلا هنايا غتولي عندي 3 بي او
ايكالا 3 بي او، غادي غنديرها لوطخ كوتي غتولي موان 2 بي اف. هاهي هادي بلس 2 بي اف جبنا الطرف اللي على اليمين غتولي موان، هي بي او ايكالا هاد 3 غيجي هنايا تحت موان 2، دونك هي موان 2 سيغ 3 بي اف. واش لقيت فيكتور ايكال ان نومبر كا فوا ان اوتر فيكتور؟ وي. واش كاين واحد لو بوين اللي كيتعاود هنايا؟ وي. دونك هاد لي بوين بي او اف سون الينيي. دونك هذا هو الجواب. دونك هذا فيما يخص ليكزارسيس نيميرو 4. دابا غندوزو ليكزارسيس الاخراني اللي هو اكزارسيس نيميرو 5. الوغ بالنسبه لإكزارسيس نيميرو 5، ABC est un triangle D et E, deux points tels que AD plus AD plus AC égale à vecteur nul et AE égale à AB plus AD. La première question, construire la figure. أول حاجة غنرسم triangle اللي هو ABC. par exemple هو هذا. A B C triangle. بغيت نرسم اشنو هو لو بوين هنا جديد؟ هو لو بوين دي. بغيت نرسم لو بوين دي ولكن ما يمكنش نرسم بحال هكا. اشنو غندير؟ غناخذ واحد دو فيكتور غنجيبهم ادغوات. مثلا عندي ا دي ايكالا او بيان ا دي بلس ا بي بلس ا سي ايكالا فيكتور نول. اش كيعني هادشي هذا؟ ا دي ايكالا شحال؟ غناخدو ا بي غنديوها لوطخ كوتي، غنبدلو السين، هي موان ا بي. لا ميم شوز بالنسبه ل سي، هي موان ا سي. فوالا دابا يمكن ليا نرسم لو بوين دي. اشنو غندير؟ غناخدو ا بي، القياس ديال ا بي غناخدو ا بي كامله، ها هي ا بي كامله، ولكن في لو سونس كونترير، حيت عندي هنايا موان، ما غنمشيش في لو سونس ديال ا بي، غنمشي في لو سونس كونترير ديالها وغناخدو نفس المسافه. يعني الا كانت هنا المسافه تقريبا 7، غنعبر 7 من ا، غنبدا الحساب من ا، ديما كنعبر من الاصل من ا. ها هي دابا هذه اللي بلو نوار هي موان ا بي، هذه ا بي وهذه موان ا بي، ما عندهمش نفس لو سونس. غنمشيو كذلك غناخد ا سي، ولكن هنا كاينه موان، يعني في لوطر سونس. ا سي هي هذه تقريبا، غناخدها في لو سونس كونترير، تقريبا هي هذه. دونك هذه ا سي وهذه في لو سونس كونترير هي موان ا سي. دونك باغي دي هو المجموع ديال هاد الجوج. انا شرحت لكم ديجا كيفاش كنديرو في الشكل ديال لا سوم ديال دو فيكتور. خاص يعني هناك باراليلوغرام. اش كندير؟ كناخذ هاد لا ديستونس، كندير الابره هنايا وكندير واحد القوس، كناخذ هاد لا ديستونس هادي اللي هي هادي، غناخذ بيكار، انا غندير واحد القوس. دونك لو بوين دانترسيكسيون هو لو بوين دي. دونك هنا لو بوين دانترسيكسيون هو لو بوين دي. فوالا يعني هذا اوتوماتيكمون غيخرج ليا باراليلوغرام. هذا باراليلوغرام. دونك هذا هو الفيكتور ا دي. فيكتور ا دي هو هذا. دونك ا دي ايكالا هذا بلس هذا. دونك هذه هي موان ا سي وهذه موان ا بي. هذه بالنسبه لا بروميير. بالنسبه لا دوزيام، لا دوزيام عندي او، لو بوين او. ا او ايكالا ا بي بلس ا دي. غناخد ا بي، ا بي ها هي ا بي هي هذه اللي بالزرق، ولا غندير بالاخضر باش يبان ليا. ا بي، ا بي هي هذه اللي بالاخضر. فوالا هذه هي ا بي. غنزيد عليها ا دي، ا دي هي هذه اللي بالاخضر. دونك هاد لي دو كولور اللي بالاخضر غنرسم بيناتهم، غنرسم باراليلوغرام. يعني غناخذ هاد لا ديستونس، فوالا غنحط هنا الابره وغنرسم واحد القوس، وغناخذ هاد لا ديستونس هادي وغنجي هنا غنحط الابره هنايا وغندير واحد القوس.
دونك او هازار هنا خرج ليا بحال تقريبا. دونك غيخرج ليا لو بوين دانترسيكسيون هنا. اتونسيون ماشي في هاد لو بوين، لا هنا. اسحب لكم واش هادي غيجي ديما هنايا، نو هادي غير حاله خاصه جاني في هاد لو بوين هذا. دونك قريب لهاد لو بوين. دونك ومن تما كغنديرو بحال هاد الشكل. فوالا. دونك دونك شنو هو وي غيخرجنا هو هذاك وي. دونك هذا فعلا غيخرجنا هنا. وي صحيح غيخرج ليا بالضبط في هاد لو بوين هنا دونك فعلا غيخرجنا هنا لو بوين فوالا. دونك AE égale à AB plus AD. دونك هذا هو لا فيغور. دابا غندوزو la deuxième et la dernière question. Deuxième question. Montrer que le point A, montrer que le point A est le milieu de segment CE. غنشوفو الشكل. واش A ميليو ديال CE؟ وي فعلا. بغيت نبين هادي. كاين بزاف ديال الطرق. انا غنشوف نقلب على واحد الطريقه اللي هي سهله. باغ اكزومبل نبين ان الا قلنا A ميليو ديال CE ديجا في الكومونتير تحط لي هذا السؤال ديال ميليو. دونك A ميليو ديال سيغمون CE c'est-à-dire CE égale à AE. CE égale CA pardon. يعني CA égale à AE. CA égale à AE. إلا بينت هادي شتي إلا بينت هادي صافي راه جاوبت بأن A ميليو ديال CE. دابا كيفاش غنبينو أن CA égale à AE؟ إذا هنايا غنحاول يعني هادي غير واحد الحل من بين بزاف ديال الحلول. راه كاين بزاف ديال الطرق. كاين اللي غيدير مثلا CA يبين CA كتساوي 1 sur 2 CE. كاين اللي غيدير AE إيكالا 1 sur 2 CE. كاين اللي غيدير مثلا CA هي جوج ديال المرات CE إلى آخره. كاين بزاف ديال الطرق. المهم أنا خديت CA égale AE إلا بينت هادي سيتادير كو A est le milieu ديال سيغمون CE. غنقلب واش عندي CA في المعطيات. وي هنايا عندي ممكن نجبد هنا CA ممكن في هادي أييه. نقلب واش عندي AE. وي فعلا ها هي AE موجودة. دونك نبدا بهادي أون. دونك ناخد هاديك أون AE égale AB plus AD. يعني AE égale AB نخليها ها هي AB. هنا عندي AD ديجا هنايا عندي AD. راه قبيله وريتكم الطريقه كيفاش مثلنا الدي ودرت من هادي عطاتني هادي. دونك AD شنو كتساوي؟ هاد AD نعوضها باش بموا AB moins AC égale AB moins AB مشات غتبقى ليا AE égale moins AC. يعني AE égale نقلبوا هذا الترتيب ديال النقط ونقلبوا لو سيني. لو سيني موان غتولي بلس وهادو نقلبوهم غتولي CE. CA بلوتو CA. دونك واش لقينا AE égale CA؟ وي ها هي AE égale CA. دونك اشنو غنقولوا؟ دو هادي اللي يتلفوا شي وحدين فيكم هادي كتساوي هادي يعني راه هادي كتساوي هادي يعني راه CA كتساوي AE راه بحال. دونك هي هادي دو A est le milieu de segment CE. دونك هذا فيما يخص لا ريبونس ديال ليكزارسيس نيميرو 5. دونك هذا كامل لا كوريكسيون ديال الموديل نيميرو دو كونترول نيميرو 1 كونسيرنون بروميير سيمستر. كنتمنى تكونوا يعني استفدتوا من هاد لا كوريكسيون.
بالنسبه للتلاميذ اللي عندهم يعني الكونترول في هاد لا سيمين كنقول لهم حظ موفق، اللهم ييسر لكم الامور. دونك as we say every day see you next time ان شاء الله.